السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا معايا غادي نديروا واحد النوع ديال الحلوه اللي تجي سهله، ويعني اللي داقها ما يظنش بانها بعجينه وحده. هنا بعجينه وحده غادي نشكل لكم 4 ديال الانواع ديال الحلويات مختلفه المذاق، واللي داقها يحلف عليها بان كل حلوه مصوبه بوحدها، وكذلك باش نختصروا الوقت ويعني ما نضيعوش. معجينه وحده غادي نخرجوا 4 ديال الاشكال. غادي الان نستعرضوا المقادير. عندي هنايا 3 ديال البيضات واصفر بيضه، عندي كاس ديال الزيت، عندي كاس تاع سكر كلاصي، نص كاس تقريبا فايت واحد شويه ديال السكر سنيده، عندي هنا 250 غرام ديال الزبده ودرجه حراره المطبخ يعني طريه، عندي الطحين حسب الخليط، وعندي هنايا خميره ونص، وعندي واحد الساشي ديال سكر فانيلا. هادشي اللي غادي نحتاجو لهاد الحلوه هادي. والان غادي نجيب واحد القصعه باش نجمعوا هذا الخليط هذا، وكذلك باش نمشيو باش نشوفوا الطريقه اللي قلت لكم. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو فهاد القصعه هذه. غادي نديروا هذيك الزبده اللي قلنا طريه بدرجه حراره المطبخ، وغادي نحاول باش يعني نضغط عليها بالايدي ديالي باش شويه نحلوها. غادي ندير لها السكر باش تساعدنا باش نحلو هاد الزبده. بسم الله. هنايا السكر كلاصي اللي هو كاس، كذلك غادي ندير معاه السكر سنيده، وغادي نبدا نخدم فيها مزيان حتى تحل وتولي لنا بحال الكريمه. غادي نضيف عليها هذيك الساشي ديال السكر فاني ونولي نخدم بطبيعه الحال. هنا كما راكم تشوفوا راه الزبده ولات معايا كريميه، يعني انسجمت مع السكر اللي عندنا. غادي نضيفوا الزيت. بسم الله. حتى هو نحاول ندخلها مزيان في هذا العجينه او هذا الخليط. هنا بعد ما جمعت الزبده والسكر سنيده والزيت، غادي نبقى نضيف البيض، نضيفوه بالحبه بطبيعه الحال ونخدمو في نفس الوقت. بسم الله. ثم غادي نضيف البيضه الثانيه، والبيضه الثالثه، اما البيضه الرابعه غادي ناخذ منها غير الصفار. نديرو منها الصفار فقط ونخليو هذاك الابيض حتى نحتاجوه. غادي نخدم الكل. بسم الله. نحاول هذا البيض يدخل كامل في الخليط اللي عندي بهذا الشكل. والان غادي نضيف الطحين. بسم الله. نضيف الطحين بالتدريج، ثم غادي نخوي هذا الساشي ديال الخميره ديال الحلوه، كذلك ندير النصف ديال الساشي الاخرى اللي عندي. بسم الله. وغادي نحاول نجمع ونشوف كل شويه نزيد الطحين حتى نخلي العجينه طريه ما نخليهاش قاصحه، لانني غادي عاد نضيف لها اضافات وغادي باش تجينا هذيك هي القوام ديالها. غادي نستمر نضيف الطحين وغادي نوريك القوام اللي خليته في العجين. هنا جمعت العجينه كما راكي تشوفي، من ما تبقاش تلتصق لنا في القصعه، يعني راها تجمعت بهذا الشكل هذا وهي في نفس الوقت طريه. غادي نخليها جانبا ونغسل الايدي ديالي ونوليو باش نشكلوا الحلوه ديالنا. هنا بعد ما العجينه ديالنا كملتها، انا هنا كما راكم تشوفوا غادي نقسمها على 4 باش عفوا كل جزء نضيف لها نكهات ومكونات اللي غادي تغير لها الذوق بطبيعه الحال. نحاول نديرهم متساويين. غادي نمشي لهاد العجنه الاولى او الكره الاولى هذه، غادي نضيف لها هنايا هذا القشور ديال القوقعه طاح لي هنا،
غادي نضيف لها هنايا قشور البرتقال اللي حكيته، ولا تقدري ديري حتى النكهه ديال البرتقال. غادي نحاول ندخلها هنا مزيان في هذا العجين بهذا الشكل، نمسح هنايا باش يعطينا اللون. ثم غادي نحاول ندخلها مزيان في هذه العجينه هذه. وغادي نضيف لها واحد المعلقه ديال الطحين باش تماسك ما تبقى هكا جاريه بزاف. بسم الله. بهذا الشكل. وغادي هنايا نشكلها كويرات صغار بهذا الحجم هذا. ثم غادي نديرها في ابيض البيض هذاك اللي شطنا وسبق اللي دربته، وغادي نديرها في قوقاو كونكاسي بهذا الشكل هذا بهذا الشكل. ثم غادي نضغط عليها هنا في الوسط، نحاول نشكل واحد الحفره في الوسط بهذا الشكل، وغادي نحطها في الطاوه. وغادي نكمل كامل هذه العجينه بنفس الطريقه ونتلاقاو. هذه العجينه الاولى بعد ما شكلتها بهذا الشكل هذا، درتها هنايا على شكل كويرات اللي درت فيهم القوقاو كونكاسي باش يجيونا بحال شكل المشوك، وحتى ندخلهم للفرن عاد غادي نكملهم التزيين. وغادي نمشيو الان للعجينه الثانيه. غادي نجيبوا العجينه الثانيه الان. غادي نضيف لها هنايا شويه ديال القوقاو اللي محمر ومغربل. بسم الله. نخلطو بالاصابع فقط باش ما ندلكوهاش. والعجينه الثانيه بعد ما درنا لها القوقاو ضفنا لها البودره تاع القوقاو، غادي نجيبوا هذا المرشم هذا غادي نديرها في الطحين. ثم غادي نجيب كويره من هذا الشكل اللي عندي هنا، ما غاديش نسرحها باش نختصر، نجيبوا كويره فقط ونديروها في هذا المرشم هذا بهذه الطريقه هذه ونضغطوا مزيان. ثم غادي تخرج لنا الحلوه ديالنا بهذا الشكل، هذا الشكل كما راكم تشوفوا معايا. وغادي نستفها حتى هي في نفس الطاوه اللي درت فيها الحلوه اللي درت لها القوقاو. غادي ندير وحده ثانيه، نديرو المرشم هنايا في الطحين باش ما تلتصقناش هاد الحلوه هذه. ثم غادي نجيب واحد الكويره ديال العجين غادي نديرها في الوسط وغادي نضغط بهذا الشكل ونخرجوا الحلوه. وغادي نستمر حتى نكمل هاد العجينه كامله اللي عندي، وعاد غادي نمشيو باش نديروا النوع الثالث ديال الحلوه اللي عندنا. وها هو الشكل الثاني اختي الكريمه بعد ما طبعته بهذا الطبع اللي عندي. غادي ندير فيها هنايا واحد اللوزه في هذا الوسط ديال الدائره، كل دائره ندير فيها نصف او عفوا ندير فيها لوزه صغيره بهذا الشكل حتى نكملها كامله. غادي ندخلها للفرن ونمشيو كذلك باش نشوفوا الانواع الثانيه. اما العجينه الثالثه فغادي ندير فيها واحد فلون شيكولا بهذا الشكل، وغادي نضيف لها واحد رشه ديال الفاني سائل ونجمع الكل. نحاول ندخل هذا الفلون في العجين بهذا الشكل. الان بعد ما ضفت لها كما راكم تشوفوا الفلون شيكولا بهذا الشكل هذا والفاني، غادي نشكلها كويرات حتى هي بهذا الشكل بهذا الحجم هذا، وغادي نحطها هنا في الطاوه. ونستمر حتى نكمل العجينه كامله اللي عندي ونتلاقاو باش نمشيو للعجينه الرابعه. استفناها هنايا في الطاوه وغادي نمشيو الان للعجينه الرابعه. والعجينه الرابعه اللي بقات لنا غادي نضيف لها شويه ديال البسكوي مفرتت بهذا الشكل. هذا البسكوي اي بسكوي بغيتي، المهم ما يكونش اللون دياله بني باش يجيك في هذا يعني ما يخلطناش اللون ديال العجينه.
غادي نحاول ندمجها هنايا في العجين اللي عندي بهذا الشكل. وغادي ندير كذلك شويه ديال الروح الناطه في هاد العجينه هذه بطريقه، ونجمع العجين. والان درت هنايا هاد العجين غادي ناخذ منه واحد الحرابل بهذا الشكل هذا، نرققهم شويه، نحاول نرققهم شوي، ونجيب هاد الغلاقه هذه نتاع القرعه نتاع الماء او اي قرعه، وندير بحال هذا الشكل نلصق هنايا باش يجينا على شكل دائري، يجينا متقاد بحال هذا الشكل. غادي نحيدو نلصقو هنايا ونستفها كذلك في الطاوه. ندير واحده اخرى، غادي ندير نحربل هاد العجينه بحال هذا الشكل هذا، ثم غادي نجيب هاد الغلاقه هذه نحاول ندور عليها العجين بهذه الطريقه، وغادي نستمر حتى نكملها كامله ونتلاقاو. وهنا عمرت هاد الطاوه وبقات لي شويه ديال العجين حتى هي غادي نستغلها باش نشكل بها نوع واحد اخر. اذا غادي تخرج لي هاد العجينه 5 ديال الانواع. غادي نمشيو باش نشكلوا النوع الرابع الخامس. وهنا غادي نشكل كويرات بهذا الشكل، وغادي نديرهم في بياض البيض اللي تبقى لي من الوصفه اللي درتها قبل، وغادي نديرها في اللوز ايفيلي بهذا الشكل هذا. نحاول نلصق ليها اللوز ونستفها حتى هي في الطاوه. بياض البيض ثم في اللوز ايفيلي بالطريقه هذه. ونستمر حتى نكمل بقيه العجين اللي عندي، ونتلاقاو ملي نطيبوا هاد الاشكال باش نكملوا التزيين ديالهم. وها هي اختي الكريمه الحلوه ديالنا بعد ما وجدت. انايا باش ما نطولش عليكم الفيديو ما بغيتش نصور لكم التزيين. هنايا الحلوه اللي درت لها الكاوكاو، درت لها حفره، درت لها هنايا المربى ديال الفخيز وتقدري ديري حتى الناباج، ديري لها ملون الا ما عندكش. هنا الحلوه اللي درت لها اللوزه في الوسط ها هي بهذا الشكل. وهنا هذوك الدماج اللي درتهم في الشيكولا بيضاء اللي مخلطه مع القوقاو كونكاسي، ودرت لها هنايا هاد الحبات ديال القوقاو كتذكير في يعني هنا في الوسط. هنا الحلوه اللي درت لها الفلون ديال الشيكولا، انا درتها بعد ما طيبتها، درت لها الوجه في الشيكولا سوداء، ودرتها في اللوز او القوقاو كونكاسي، وكذلك درتها هنا في الشيكولا سوداء، ودرت لها في الشيكولا فيرميسيل مذهبه بهذا الشكل. والعجينه اللي درت لها البسكوي درت لها هنايا اللوز ايفيلي بهذه الطريقه هذه وبهذا الشكل كي جات. وهنايا نفس العجينه نتاع الكاكاو اللي درناها درتها هنا في الشوكولاط الابيض واللي معها القوقاو مهرمش، ودرت لها خطوط بالشيكولا سوداء. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. وهنا بعجينه وحده شكلت 8 ديال الانواع، يعني حمر الوجه وكل نوع مختلف في المذاق عن النوع الاخر. هذا هو الجاتو اللي درتو او الحلوه اللي درتها في الدقيقه 90 كما نقولوا، يعني بعجينه وحده شكلت بلاطو متكامل ومزيان بهذه الطريقه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه لانها فعلا رائعه وكل مذاق مختلف عن الاخر. إذا عجبكم الفيديو بارطاجوه مع الأصدقاء، ويعني جربوه في هذا النهار أو لا غدا، يعني توجد فرمشة عين وبلا تعب، بلا ما ديري طوابع، بلا حتى حاجة. نتمنى إن شاء الله يرقكم الفيديو، ونتمنى تخليوا لي لايك وتخليوا لي تعاليق، وإلى فيديو قادم بحول الله.